وردي وبحر ونارنجي، أحلى الأسامي. يا الله شو جا على بالي كبة مشوية. تقبري عيوني بكره بساوي لك إياها. بس من تحت إيدين مرت عمي أطيب. يو شو هالحكي وليه؟ يعني أنا ما بعرف ساوي كبة مشوية مثل مرت عمك سعاد؟ لا بتعرفي يامو، بس مرت عمي بتطلع معها هيك أطيب وأشهى. بالله شو؟ يامو أنتي بتساويها حيلة، أما مرت عمي بتمليها لحمة هبرة. لا أيوه ما حبيت هالحكي منك يا لطفية، إيه أمك بتعمل كبة بتنهدى الملوك، الشام كلها بتحكي عنها. إيه كتير. اتركيها اتركيها فوزية، أنا بعرف ليش هيك عم تقول، لأنه بدها ياني وافق إنه رجع لها عصام مثل اللي كرهانينا أهلها، ولك بدك ترجعي لعنده لا قدر ولا قيمة، وبدك تعيشي مع ضرة مشرشحة مثل أمها. إيه قولي ما بدك ترجعيني وخلاص. قومي ساوي لنا قهوة وليه، قومي. حاضر. يا لطيف هاللطفية شو صايرة جقرة، والله ما كانت هيك، الله يصلحها ويهديها. فوزية أنا بعرف ليش أم عصام وأم زكي ونسوان الحارة عم يعملوا هالحركات. ليش فريال خانو؟ مشان يغيظوني ويغيظوكي يا بعدي، بس أنا شو ولا على بالي، طنش تعش فنش تنتعش، إلهي سم الكراتي وزهرمان البخاري يفوت على قلبهم يا حق. آمين. يعيشوا هالإيدين. يخلي لي إياكي. شقفة شقفة حميدة لا تاكلي كبدة كثير. ليش أختي؟ بعدين بتسمني. هلا الكبة بتسمي؟ إيه لكان مانك شايفة أم زكي قديش سمينة؟ قد ما بتلف على البيوت وبتحش كبة. إيه والله. شفتي؟ حاج حميدة. صحتين وهنا يا جماعة. الله يسوقك يا معتز، لتجي تاخذ كبة سخنة لاخوالك. انسى الايام الصعبة وبالمحبة نلم جراحنا، والدنيا بتضحك لما بنضحك بتزين افراحنا.